Donc, synthèse et transfert des constituants de la paroi. Donc, les constituants de la paroi اللي كنا كنهضروا عليهم دابا فين كتوقع لهم لا synthèse et comment. أول حاجة عندنا l'extensine. Donc, l'extensine هي اللي شفنا دابا قلنا هي واحد الجليكوبروتين très riche en hydroxyproline. Donc, أول حاجة باش كتوقع ليا لا synthèse ديال هاد l'extensine كتوقع في الأول كاع لا synthèse ديال واحد لو polypeptide riche en proline au niveau du réticulum endoplasmique rugueux. Ça veut dire le réticulum endoplasmique granuleux. Ça veut dire les ribosomes, mais chez lisse. Le RER, réticulum endoplasmique rugueux, كتوقع فيه la synthèse ديال البروline. Par la suite, غتوقع une modification post-traditionnelle ديال la proline en hydroxyproline. Donc غتحول ليا la proline en hydroxyproline. يعني ديك la proline غتوقع لها une modification وغتعطيني par la suite pardon l'hydroxyproline grâce à la prolyl hydroxylase. Donc la prolyl hydroxylase هي l'enzyme اللي غادي تموديفي ليا la proline en hydroxyproline. Par la suite غتوقع une glycosylation qui va débuter qui va commencer au niveau des réticulums endoplasmiques rugueux et qui va se continuer, qui s'achève par la suite au niveau de l'appareil de Golgi. اشنا هي هاد لا غليكوزيلاسيون هي داك الهيدروكسيبرولين. دابا ديك لا موديفيكاسيون بوست تراديسيونيل كتوقع في الاول في لو ريتيكولوم اندوبلازميك. داكشي اسمه بوست تراديسيونيل حيت ما كتبقاش بلاصتها، كتوقع في لو ريتيكولوم ومن بعد كتكمل في لاباراي دو غولجي حيتاش الهيدروكسيبرولين هو الجليكوبروتين. اما البرولين بوحدها ما اتاشوش فيها لي غلوسيد. لا غليكوزيلاسيون هي لاتاشمون ديال لي غلوسيد على واحد لا موليكول مثلا او على واحد سبستانس اون جينيرال. هذه بالنسبه للاكستونسين. بالنسبه لي غلوسيد اولا كيوقع الونجمون دو كومبوزي بيكتيك اي هيميسوليروز au niveau de l'appareil de Golgi. La cellulose est synthétisée dans le périplasme grâce à la cellulase synthase. Donc la cellulase synthase هي l'enzyme اللي غادي لنا la synthèse ديال la cellulose في le périplasme. Le périplasme هو داك l'espace انا نوري لكم من بعد في لا فيغور. sous forme latente. اش كتعني ان هذيك لا سيلولوز اللي كتفورما في الاول ما كتكونش سو اون فورم اكتيفي، كتكون في واحد لا فورم يعني قلنا بالعربيه خامله. من بعد غادا اكتيفا ياك ابري اوفرتور دي فيزيكول حيتاش هاد لا سانتيز هادي كتوقع على لانتيريور ديال لي فيزيكول والله الا شرحت شي حاجه صعيبه تقدر انت تكون فاهم ولكن باش تبغي توصل المعلومه كيصعب عليك. Donc كيف نقلت allongement des composés pectiques et hémicellulose au niveau de l'appareil de Golgi باش كيخرجوا على برا. Par la suite عندنا la cellulose synthétisée au niveau du périplasme grâce à la cellulose synthase sous forme latente et qui va s'activer après l'ouverture des vésicules de sécrétion. حيتاش cellulose synthase ou هاد la cellulose latente كتكون في les vésicules de sécrétion اللي تيكونوا في لو بيريبلازم. دونك باش تفهموني اكثر غنقراو هاد لو فلو ممبرانير اكزوسيتار. هذا هو العنوان ديال هاد لا فيغور الا تحطات لكم شي مره. دونك اول حاجه لا سانتيز ديال ليكستونسين كتوقع هنا او نيفو دو ريتيكولوم اندوبلازميك روغو ياك. من بعد كتوقع لنا لا موديفيكاسيون دو لا برولين اون هيدروكسيبرولين كتبدا لا غليكوزيلاسيون في لو ريتيكولوم اندوبلازميك روغو وكتكمل في لاباراي دو غولجي. من بعد عندي l'allongement des composés pectiques et hémicellulosiques باش بيان سور غنمشيو par la suite يفورميو لا paroi حيت هذه غير لا سانتيز ديال لي كومبوزي. من بعد هذوك لي كومبوزي راه ما غيبقاوش ما غيبقاوش في ما بين لاباراي دو غولجي ما غيبقاوش لانتيريور لا سيلول. هادشي كيوقع على لانتيريور لا سيلول من بعد يخرجوا على برا باش يفورميو ليا لا paroi. حيت لا paroi كتكون بلو اكسترن. من بعد عندي لا cellulase synthétase sous forme latente. Ça veut dire la cellulose اللي كاينه في ديك لي فيزيكول كتكون sous forme latente
et l'extensine زائد les composés pectiques زائد داك لي ميسيلوز كاملين غادي يخرجوا par exocytose هما حتى السيلولوز هي غادي تخرج par exocytose على برا داكشي علاش كيسميوه على برا هاد لا سيلول باش تفورمي بيان سور لا بارو هذيك دونك هادي اللي كتشوفوا هنا راه هي لا ممبران وغتوقع ليكزوسيتوز غيخرجوا من لا ممبران باش يفورميو لا باروا دونك هذا هو اللي كيتسمى لو فلو ممبرانير اكزوسيتور c'est un de l'extension de la paroi, l'élongation de la cellule.